السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا اليوم ما اقدر انام، اكيد اللحية راحت. المهم اني وثائر متفقين على ولد صاحبنا نسوي بيه مقلب اليوم، بس خطيه ما يدري راح تفتر عليه، والله اللي يستر لين راح اطلع حرقه القلب مال اللحية كلها بيه من الاخير. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ما عندي هذا ثائر، ما عندي شيء وياه، سهلة. الله كريم، الله كريم. نضم الوقت. هسه عندنا مقلب ويا ياسر. تعال الفلاش ملاحظة. هذا لا، هذا على دايم دايم. خلينا نبطل اليوم. كالونيا شوية اللي داخل بطل كالونيا تجيب لي بريك. ياسر ياسر حبيبي ياسر انا احبك. اليوم خليك توقف. شو يسوي اليوم؟ يوقف. حلوزه. كاب دايت. انت اليوم ايش راح تسوي؟ راح تطبيخ. يلا دير لها خاف ما شو اسمه. عصبك يا احمد باكر. بالمعجون. خطه بلي؟ لا هذا بعدين، هذا معجون؟ طيب. خطه على عبد. تدور. انا اشتغل يا كاسر بس. هذا واضح. ها حبيبي انت وين ياسر؟ تعال لي على السرعة حبيبي، محتاجك بشغله بسرعة بسرعة، عم نروح بسرعة بسرعة، بس تعال بالمحل، انا بالمحل، تعال بسرعة. يلا يا وزو اشرد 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 بسرعة بسرعة. اشرد اشرد يلا كم شد شد. هاجم هاجم. يلا عاد يلا يلا. وقف. هون بس وقف. شو مسوي؟ شو مسوي؟ هذا طابوية شمر. هذا قادم. انظر يا هذا، انظر يا هذا، اعطينا هذاك التيك. ياسر شيل عن هذا. لا لا ليش؟ يقول لا. حبيبي هذا التصوير مقلب ياسر، اعذرونا طبعا كلش اعذرونا، بس تدرون هسه ايش راح يصير؟ راح تفتر. لا لا وقف وقف وقف. فين ياسر؟ فله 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 يلا يلا يلا. ها ولي، ها ولي، ولي ابوه. لا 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 شده. واللي ما قدرنا اللي ما يعرف خلي يسأل احسن ما يلا سويت اسم الذهبي. ما يقدر يتقدر، احنا سباع ونقدر، احنا واللي ما قدر. سوي ارجع هذا، ارجع ارجع. اسم الذهبي. تعال تعال. ويا اهل الشر نتلاوى وناخذ منهم. لا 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 كاف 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 لا كاف كاف لا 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 تفتح عيني، لا تفتح عيني. طيب الطعام لا تفتح عينك. لا الله معاك. لا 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 كافي، لا لا اوقف، لا لا حتى يعرف بعد ما يدري. الله اكبر. وبكل ما يجرحنا نكتب. هذا اللي يسوي بيان قبل لحية وكذا راح اقطع. طبعا هسه كمل الفيديو بخير وسلامه. انا اعتذر طبعا من يم ثار، بس ما يخاف حيل يستاهل، هاي مال لحيتي. انتظرونا بشيء جديد واحلى ان شاء الله. لا تنسى like، اشتراك ما مشترك. في امان الله.